بون السلام عليكم. دابا غندخلو لهاد الفيديو هذا ديال الالغوريثم دوال. غنشوفو هنا كيما كومون فونكسيون الالغوريثم دوال. عندنا الريزو لوكال اللي كاين ار 2 غادي يوقع لي اون بان، من بعد ار 2 غيصيفط لي الميزاجور باكي ديال الميزاجور ار 1 و ار 3. ار 1 ار 3 بدورهم غيصيفطوا لاكيسيو دو ريسيف انه راه توصلوا لداك الميزاجور، من بعد غيصيفط لهم باكي دومون، عاوتاني غيصيفطوا لي لاكيسيو دو ريسيبسيون و لا ريبونس معاه باكي دو ريبونس، من بعد هو تا هو غيصيفط لهم لاكسيو دو ريسيف انه راه توصل بلا ريبونس. صافي الفيديو راه كيلخص لينا هاد الميزاج لاكسيو دو ريسيبسيون، هاد لا فوتو كيلخص لينا حتى هاد الشيما هادي تاعي. بون غنشوفو لا ديستانس ادمنستراتيف باغ ديفو ديال بروتوكول يو جي ار بي سي 90. فوالا 90. من بعد سيستم اوتونوم. شنو هو السيستم اوتونوم؟ سي ان انسومبل دو روتور، هو هذا سيستم اوتونوم. هنا كيفاش كونفيغوريو البروتوكول يو جي ار بي؟ كنديرو لا كوموند روتور يو جي ار بي ا هو لو نيميرو دو سيستم اوتونوم، من بعد كندير اونطري، من بعد لتحت كنديرو نيتورك، لادريس ريزو دو فوازان، ماسك جينيريك. بون هادي باينه. بون هنايا نشوفو روت دوكو، روت دوكو ايكال. شنو هي لا روت دوكو ايكال؟ المهم هنا بعد عندنا تي زعما هو الالغوريثم ديال بروتوكول يو جي ار بي، وهنا كما كنشوفوا ها هي لا ديستانس ادمنستراتيف ديالو هي 80 90 هي 90. هنا كما كنشوفوا هاد لوكو بحال هاد الاولاني بحال الثاني. فوالا داكشي اللي سموه اكو ايكال فير لادريس ريزو 172 16 00 16. يعني عندهم هما دو شومان، يعني عندهم نفس المسافة باش يوصلوا للادريس 172 16 00. بون نمشيو بونس لو سكسيسور. شو الفيشي وورد، شوفوا شنو فيه. Voilà, successeur et distance de faisabilité. Un successeur est un routeur voisin utilisé pour transférer le pas qui constitue la route à moindre coût jusqu'au réseau de destination. L'adresse IP d'un successeur figure dans l'entrée de la table de routage. Tout de suite. Après le mot via. Voilà, le mot via. نشوف le mot via وهذا via 192 68 10 10. هذا هو السكسيسور، هذا هو السكسيسور. وهنا غنشوف la distance de faisabilité كما كنرمزو لها FT est la mesure la plus basse calculée pour atteindre le réseau de destination. Distance faisabilité est la mesure répertoriée dans l'entrée de table de routage. Le second nombre entre crochets. Voilà. Le second nombre entre crochets. Il y a la distance faisabilité. وعندنا 90 هي la distance هي la distance administrative. فوالا حنا غنشوفو هاد سميتو فين كاينه، نجيو لهاد الشيما. فوالا هنا منساوش اننا حالين لا طاب دو روطاج ديال ار 2. ار 2 عنده هاد لادريس 192 192 10. ها هي احنا غنشوفو هنايا. احنا دابا في ار 2. ار 2 ندخل هاد لادريس لوكال 192 192 10 اللي كاينه في ار 3، ندخل عنده في لا طاب دو روطاج باغ الالغوريثم تي. بون هاد لادريس جايه خارجه من هاد الانترفاس، من هاد الانترفاس او بيان من هاد الشومان اللي هو 192 168 10 10. هاي 10. هذا هو السكسيسور، هو هذا السكسيسور، هذا هو السكسيسور. وهنا عندنا
S S001 ولا l'interface entrée للروتر R2. بون كنظن انا باين هادشي دابا. هنا عندنا successeur potentiel et conditions de faisabilité et distance annoncée. L'algorithme